السلام عليكم. بزاف الناس كتاخذ المغنيسيوم لكن للاسف كتاخذ اي نوع صافي وهذا خطا. كنا حطينا واحد البوست في فيديو في انستغرام وجاتنا اسئله على المغنيسيوم والانواع ديالو. المغنيسيوم انواع كثيره وفي هذا الفيديو غادي نوضحوا العديد من الاشياء وغادي توضح لكم الرؤيه وانتم غتعرفوا راسكم اشنو غادي يخصكم اين نوع من المغنيسيوم. اشنو الفوائد ديالو؟ هو فوائده كثيره بزاف لانه كيدعم صحه العظام، كينظم مستويات السكر في الدم، كيدعم صحه القلب، الذاكره، تخفيف الصداع النصفي، تحسين المزاج ومحاربه الاكتئاب. يعني عنده العديد من المنافع. والنقص ديالو نقص المغنيسيوم في داتك عنده بزاف الاعراض، منها تشنجات العضلات والارتعاش، منها اضطرابات نفسيه، هشاشه العظام، ارتفاع ضغط الدم، ارتفاع في ضربات القلب. تكوني كتحسي من الاصوات المرتفعه، ما كتبغيش الاصوات المرتفعه، كيكون عندك خفقان في القلب، كيكون عندك الامساك ولا الصداع. كل شيء هاد الاعراض سبب من الاثار ديالها وهو نقص في المغنيسيوم. دابا غادي ندوزو لانواع مكملات المغنيسيوم. كل نوع عنده خصائص فريده اللي كتجعلو مناسب لواحد الحاله صحيه معينه. يعني مثلا سمعتي المغنيسيوم زوين ومشيتي قلتي للفارماسي عطيني المغنيسيوم، عطاتك اي مغنيسيوم، تقدري ما تستافديش منه لان ماشي داك الشيء اللي انت خفك. انواع المغنيسيوم، اول حاجه كاين مغنيسيوم سيبرات. هذا المغنيسيوم مرتبط بحمض السيتريك. الا كان عندك نقص المغنيسيوم وكيعالج الامساك لان هذا خاص بالجهاز الهضمي، حيت كاين الناس اللي تتكون كديرها العضلات ولا كتريني وكتمشي تاخذ هذا ما غينفعك بوالو. هذا الناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي، يعني اللي عندهم القبض مزيان ليهم. اما مثلا وحده مثلا تخيلوا معايا سمعت المغنيسيوم مزيان، هي عند الاسهال وما كتصحبش بان عنده علاقه بالاسهال ومشات تقدر عطاوها السيترات ومشات خداتو، غتزيد اسهال على اسهال. يعني هنا كيولي اسهال حاد وكنوليو كندخلوا في المخاطر ديال المغنيسيوم. الو خصكم تردوا البال نوع المغنيسيوم اللي خصكم تاخذوا. عندنا المغنيسيوم تريونات. هذا المغنيسيوم مرتبط بحمض تريونيك وهو مشتق من الفيتامين سي. هذا مزيان للناس اللي عندهم اولا نقص في المغنيسيوم في الدماغ، يعني كيحسن الذاكره، الناس اللي ما كتعقلش بزاف، كيعاونك على انك تكابتي تشدي، يعني ملي تولي تعلمي شي حاجه تشديها في راسك. كيعاونك على التركيز والانتباه، اللي في عندهم مونك دو كونسونطراسيون اللي ما كيركزوش مزيان. كيعطوها للناس اللي كيبداو يكبروا كدا تنسى، كيعطوهم في الاول في البدايات، يعني كيقلل من التدهور المعرفي المرتبط بالعمر. دابا ندوزو المغنيسيوم مالات. هذا المغنيسيوم مرتبط بحمض المالك، هو سهل الامتصاص، يعني يتمتص مزيان وكيتستخدم في حالات الالم العضلي الليفي او متلازمه التعب المزمن. مهم للرياضيين، الناس اللي كتكبر العضلات ولا كدير ميسكيلاسيون، هو مهم ليهم. المغنيسيوم غليسينات ولا البيس غليسينات. هذا المغنيسيوم هو احسن مغنيسيوم كاين في السوق، هو احسن مغنيسيوم كيتمتص بكفاءه عاليه، يعني الجسم كيمتصو بسهوله وكيتستخدم لعلاج نقص المغنيسيوم، الارق، القلق، التوتر، اضطرابات النوم. دابا ندوزو لنوع اخر هو مغنيسيوم تورات. هذا المغنيسيوم هذا مرتبط بحمض التورين الاميني وكيتعتبر من انواع هو سهله الامتصاص وكيتستخدم لاش للقلب، الناس اللي عندهم مشاكل في القلب، صحه القلب، والناس اللي عندهم مشاكل في الاوعيه الدمويه. دابا ذكرنا الانواع المهمه من المغنيسيوم، كاين انواع اخرى ولكن هذه المهمه. دابا نقول لكم الانواع اللي ما تاخذوهاش واخا تلقاوها، راه هي دي موجوده ورخيصه ولكن ما تاخذوهاش لان ما غادير لكم حتى شي حاجه، ما انها ما كتمتصش اصلا بسهوله. كاين المغنيسيوم فوسفات، المغنيسيوم لاسبارتات، المغنيسيوم لاكتات، المغنيسيوم اوكسيد. هادو بلا ما تاخذوهم واخا تلقاوهم. دابا واش يمكن ليا ما ناخذش هاد المكملات وناخذهم من الغذاء؟ طبعا ودي احسن حاجه الا بغيتو نصيحتي، احسن حاجه تاخذوا من الغذاء اذا كان الغذاء غادي يوفر لكم الكميه اللي نتوما محتاجينها، لان احسن حاجه هي تاخذوا الحاجه طبيعيه. حيت هذا الشيء هنهضروا على التحذيرات من بعد، لكن دابا نقول لكم شنو هي مصادر المغنيسيوم الغذائيه. يمكن لك تاخذيه من بزاف الاطعمه بحال مثلا الخضروات الورقيه مثل السبانخ والبروكلي، المكسرات كلها، بذور اليقطين، الحبوب الكامله بحال الأرز البني والشوفان، البقوليات بحال اللوبيا اللي هي الفاصوليا والعدس، الاسماك الدهنيه بحال السومو اللي هو السلمون. دابا نهضروا على اضرار المغنيسيوم. اضرار المغنيسيوم هو امن اذا خديتي بالجرعه الصحيحه واذا ما عندك حتى شي مرض كتعاني منه وما كتاخدي حتى شي دواء. يعني خصك تكوني متاكده
انك ما كتاخدي حتى شي، ما عندك حتى شي مرض داخلي باش ما يتعالجش لك مع داك المرض. يعني بخلاصه انت ما يمكنش لك تعرفي، ولكن يمكن لك ديري حاجه وهي تفي عند الطبيب هو يخرج لك. هو آمن وضروري لوظائف الجسم، لكن إذا خديتيه بكمية زائدة أو دون استشارة طبية، هنا فين غيكون المشكل. أشنو يقدر يكون المشكل؟ أولا اضطرابات الجهاز الهضمي، يقدر يدير لك الغثيان، يقدر يدير لك تشنجات بطنية، يقدر يدير لك انخفاض ضغط الدم، يقدر يدير لك تسمم المغنيسيوم. وايضا تاخذوا البال واحد الحاجه كما قلنا، ما خصوش تكوني كتاخدي دواياك لانه كيتفاعل مع الدواء، وخصوصا ادويه بحال المضادات الحيويه بحال بيتراسيكوين ولا الكينولونات. هادو مضادات حيويه كيقلل من الامتصاص ديالها. عاوتاني كيقدر ياثر لك على الادويه كنتي كتاخدي ادويه ضغط الدم، كيقدر يسبب اختلال توازن المعادن، يقدر يدير لك اضطرابات في الكليه ديالك. الناس اللي كيعانيوا من امراض الكلوه ما خصهمش يجيو ياخذوه، لانه يقدر يعانيوا من تراكم المغنيسيوم في الجسم، وهذا كيؤدي لمضاعفات خطيره. يقدر يدير لك مشاكل في القلب الا خديتي جرعه زائده كتسبب اضطرابات في ضربات القلب. يعني الناس اللي كيعانيوا وخصوصا من امراض الكلى خاص تجنب المكملات المغنيسيوم الا تحت اشراف الطبيب ضروري. والناس اللي كتاكل اي دواء كما كان انتيبيوتيك كما كان، ضروري قبل ما تاخذه اول فارماسيان، ما بغيتيش تمشي عند الطبيب، الفارماسيان اللي حداك، ولكن بشرط يكون فيه الدكتور، تكوني عارفه داك الفارماسيان كاين مولاه، ماشي الناس اللي خدامين تما، وكتستشريه كتقول لي انا راه كناخذ مثلا الدواء فلاني واش نقدر ناخذ المغنيسيوم كذا وكذا، غايقول لك اوكي صافي، هو راه ضمانته لانه هو راه عارف. بالنسبه للحوامل والمرضعات ضروري استشاره طبيه قبل تناول اي مكملات المغنيسيوم. دابا غادي ندوزو للجرعه اليوميه اللي خصك تاخديها. بالنسبه للجرعه كتختلف الاحتياجات اليوميه من حسب العمر والجنس. الرجال اللي خاصهم ياخذوا من 400 حتى 420 ملغ يوميا. البنات العيالات خاصهم ياخذوا من 310 حتى 320 ملغ يوميا. اللي حامل او كترضع خصها تاخذ من 350 حتى 360 ملغ يوميا. ما خصكش تزيدي على هاد الجرعه، لان الا مشيتي زدتي على الجرعه راه قلنا اش ممكن يوقع. اذا كخلاصه من الافضل تاخذيه من الغذاء، تكوني كتاكلي مزيان، كتاكلي ماكله صحيه، مدخله الحوت في ماكلتك، مدخله الدهون الصحيه بحال المكسرات، بحال الافوكادو، بحال كل شيء. هذا الشيء كيقاد لك لي فيتامين ديال الجسم ديالك. يعني الا خديتيه من الغذاء هذا يكون احسن حاجه، تاخديه من النظام الغذائي ديالك. اذا ما خديتيش راه الطبيب او الفارماسيان يقدر ينصحك بمكملات المغنيسيوم، ولكن ما تجيش وتاخديها هكاك، وخصوصا اذا كان عندك مشاكل في الكلوه، كتاخدي مضادات حيويه، مشاكل في القلب، ما كنجيوش ناخذوا المغنيسيوم حتى يقولها لك الطبيب. كنتمنى الفيديو يكون كان واضح ومشروح ومفهوم، واللي ما فهمتوش شي حاجه خليو لي التعليق راه نجاوبكم ونصح لكم الا كانت شي حاجه اللي ما صحتهاش او ما قلتهاش في الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، تهلاو ليا ثراسكم، باي باي.